ملك الأردن عبد الله الثاني انكتمت أنفاسه وكاد يصاب بأزمة قلبية. عرض لم يتوقع أن يسمعه يوما لا من رئيس أمريكي ولا من غيره. فعندما كان رئيس الولايات المتحدة السابق دونالد ترامب يقف على بعد متر واحد فقط من العاهل الأردني، همس له: ما رأيك أن أعطيك الضفة الغربية كصفقة ضمن تسوية كبرى للقضية الفلسطينية تندمج فيها فلسطين بالأردن، بينما تبقى إسرائيل دولة على الأراضي التي تقوم عليها حاليا من دون زيادة أو نقصان، لكن مع الاعتراف بتبعية القدس بغربها وشرقها عاصمة لإسرائيل، ما يؤدي بالضرورة لسحب الوصاية الهاشمية عن المسجد الأقصى بالقدس وكل المقدسات الإسلامية بفلسطين. بعد ما سمعته للتو هو أحد أهم تفاصيل كتاب جديد يغزو الأسواق الأمريكية بعنوان الحاجز: ترامب في البيت الأبيض 2017-2021. ووفقا لصحيفة واشنطن بوست، فإن ملك الأردن كاد أن يفقد الوعي عندما تجرأ ترامب أن يعرض عليه ما لا يملكه ولا تملك أمريكا أي سلطة عليه أصلا، وفي منطقة هي الضفة الغربية التي تقع في قلب الصراع الإسرائيلي الفلسطيني الذي ما زال يعد أحد أكثر النزاعات الخلافية استمرارية وتعقيدا في العالم. ووفقا للكتاب الذي كتبه بيتر بيكر كبير مراسل البيت الأبيض لصحيفة نيويورك تايمز، فإن الملك الأردني عبد الله الثاني أخبر صديقا أمريكيا أنه عندما قدم ترامب العرض: اعتقدت أنني أتعرض لأزمة قلبية ولم أستطع التنفس. مع تجرؤ ترامب على عرض الضفة الغربية الفلسطينية على الأردن، رغم أن واشنطن تدفع بالعلن من أجل حل الدولتين للصراع الإسرائيلي الفلسطيني، كما تعارض أمريكا سياسة بناء المستوطنات الإسرائيلية في الضفة التي تعد أرضا فلسطينية احتلتها إسرائيل منذ عقود، وتحديدا في حرب الأيام الستة عام 1967. فما الذي أعاد الجدل حول ضم الضفة الغربية للأردن للواجهة مجددا؟ بنظرة للتاريخ، يمكن رؤية كيف كانت خريطة فلسطين قبل عام 1948 تحت الاحتلال البريطاني، لكن حرب هذا العام التي يسميها العرب النكبة جعلت فلسطين ممزقة إلى 3 أجزاء، بينها جزءان عربيان منفصلان هما قطاع غزة في الغرب تحت إدارة المصريين، والضفة الغربية تحت حكم المملكة الأردنية الهاشمية، وجزء يهودي أعلنت فيه الميليشيات الصهيونية عن قيام دولة إسرائيل. وبينما لم تثر كثير من الاعتراضات على سيطرة مصر على غزة، انقسم العرب بين مؤيدين ومعارضين لسيطرة الأردن على الضفة الغربية، حيث رأى المؤيدون بأن ملك الأردن حينها عبد الله الأول نجح في إنقاذ شرق الأردن من الأطماع الصهيونية، وحافظ على جزء كبير من فلسطين ولا سيما المقدسات، وأبقاها بأيدي المسلمين، حيث فرض الأردن الوصاية الهاشمية على مقدسات المسلمين بفلسطين حتى اليوم. بينما ذهب المعارضون إلى أن الأردن تعامل مع الضفة الغربية كأنها أرض أردنية، لكن هذا لم يمنع من أن تصبح الضفة الغربية جزءا من الأردن عام 1950، وبات من حق سكانها المطالبة بالمواطنة الأردنية، وبقي الحال عليه حتى عام 1988 عندما صدر قرار فك الارتباط في عهد الملك الراحل الحسين بن طلال بناء على طلب الرئيس الفلسطيني الراحل ياسر عرفات ومنظمة التحرير الفلسطينية. وربما لم يمر عام منذ ذلك الحين حتى يومنا هذا من دون أن تظهر مطالب بتأسيس الكونفدرالية بين الضفتين الشرقية الأردنية والغربية الفلسطينية، مع إعطاء حق الفلسطينيين بالحصول على الجنسية الأردنية باعتبار الضفة الغربية جزءا محتلا من الأردن منذ عام 1967.
والآن مع كشف العرض السخي من ترامب على ملك الأردن كهدية من لا يملك لمن لا يريد، ليس أمرا وليد الساعة، بل مخطط جندت له أمريكا قبلا الكثير من الموارد من بينها الإعلامية، حيث نشر مقال في مجلة فورين بوليسي الأمريكية لرجل الأعمال الأردني حسن سميك لم يخفي به دعوته الأردن ليس فقط إلى ضم الضفة الغربية وتجنيس الفلسطينيين المقيمين فيها، بل إعطاء الجنسية الأردنية للمستوطنين اليهود الموجودين بالضفة الغربية اليوم كحل وحيد ونهائي للقضية الفلسطينية. وما زاد الجدل حينها صمت الحكومة الأردنية وعدم تعليقها بالقبول أو الرفض، خاصة وأن مقال فورين بوليسي ربط سيطرة الأردن على الضفة الغربية بتحقيق السلام والازدهار الاقتصادي ومنح الفلسطينيين لحقوقهم الديمقراطية، مع إعطاء دور كبير للقوات الأمنية الأردنية في الضفة لحراسة الحدود المشتركة. وفي المقلب الآخر تثور وجهات نظر أخرى رافضة لأي عودة للضفة إلى الأردن، ووفقا للرافضين فإن إثارة الأمر لا يتعدى خطة عمل وجس لنبض الشارع الأردني بهدف شرعنة الاحتلال وتحويل الأردن لوكيل أمني لإسرائيل، وهو ما ترفضه الأردن بحسب تصريحات مسؤولين في المملكة. فيما تذهب وجهة نظر ثالثة إلى أن الحديث عن عودة الضفة الغربية للأردن لا يخدم النوايا الحقيقية لإسرائيل التي ترغب بقدم المزيد من الضفة الغربية في سياق خطة أكبر لضم كامل الضفة إلى إسرائيل وترحيل فلسطيني المنطقة إلى شرق النهر. كما يرى أصحاب وجهة النظر هذه أن الجميع ينشغل بالحديث عن الدور الأردني في الضفة الغربية عدا الإسرائيليين الذين التهموا أكثر من نصف مساحتها ويواصلون بناء المستوطنات في الضفة الغربية، ما يعني تخطيط إسرائيل بحقيقة الأمر للسيطرة على الضفة وتحويل الأردن مجددا إلى حاضنة سكانية للفلسطينيين المطرودين من ديارهم، وهو ما لا يمكن أن يقبل به الأردن وفقا لكثير من التصريحات الرسمية. وربما لا يوجد أدل على موقف الأردن من عودة الضفة الغربية إليه من سؤال استنكاري للملك الأردني في معرض حديثه عن شائعات حول الوحدة بين الضفتين، عندما قال: كونفدرالية مع من؟